السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. ان شاء الله راكم ملاح. اليوم حبيت نزين معاكم هاد البلارات. كامل عندنا بلارات يفرغوا، نحو لهم هذيك l'étiquette اللي تكون هنا ونستعملوهم في كاش حاجة. Alors واش نسحقوا؟ نسحقوا soit هذا bon مكركب لي شوية، هذا يتباع شوية غالي، donc انا قلت علاش لا ما نسيش نديرهم بهادوما. هاد le fil cordon هدايا paquet يتباع 10000، 11000، 12000، فيها عجب. انا هذا نخدم به les tapis، نخدم به plusieurs choses، donc قلت علاش لا ما نديرش به، نزينش به هاد ال bocal، نرجعوه فانوس. نشوفو par la suite. Bon نقدروا نستعملوا n'importe quelle بلاره، l'essentiel فيها هذا وين يحصل الخيط خير. كيما انايا هادية من الاول درت لها هاد les trucs، جات شابه quand même. سيت بال vernis parce que ما كانش عندي الصبيغه ولا على بها جات هكا شوية، mais شابه تحبها. L'essentiel واش نسحقو؟ نسحقو هذا la colle تاع pistolet، نسحقو مقص، ونسحقو quelques fils مع بلاره. هذا مكان. نبداو بسم الله. الحاجة الاولى اللي نديروها نشدو الخيط، انا حازين نخدم بال jaune، نربطو même temps نشعل هادي باش نضيعوش الوقت. نربطو بعد نجوزو هادي هكذا باش ما نخلوش هاد الفراغ، هاد الخيط الزايد نلصقو la colle شوية برك. احنا ولفتها. هاك ونقطعو الزايد. C'est bon. هذه الخطوة الاولى. الخطوة الثانية وشنو هي؟ نشوفوا à peu près شحال زعما نديرو حتى لهنايا. نسيو نسقموه ونديرو، شوفوا هكذا ندخلو له هكا باش يتعقد معانا. ونديرو كامل. انا بالك حنزيد le vert ولا ما كان له، نديرو غير بالصفر، خلينا نديرو غير بالصفر. نزيد نقطع une autre fois à peu près هكذا، ناقص شوية، نكمل ونولي لكم. شوفوا انا بعد ما درتهم درت 4 parce que البلاره صغيرة. واش ندير؟ C'est bon هكذا. Donc نربط هذا مع هذا. شفتوا؟ Il vaut mieux نشدو بسكوتش هنا باش ما يجينينيش، ومن بعد نربط هذا وهذا بنفس الطريقة. C'est bon مفهومه؟ نزيد ندير معكم واحدة. شوف هنا هنا نكمل. دوكا واش نديرو؟ نشدو هذا وهذا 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 ainsi de suite. الشكل النهائي شكل شراهو معكم. دوكا نديرو له اليد، اليد la même chose.